شهادة جنسية بيها استثناء، بيها استثناء. يقول لي انا ما اعطيك شهادة بطاقة موحدة. شنو السبب؟ يقول لي انت عندك شهادة استثناء بيها، يعني شنو؟ بدوي، مثل ذول البدو هسه داخل المدينة كاتبين عليه استثناء. لا تعامل الناس ويانا مو زين، مو زين. تروح تيجي تشتغل يقول لك انت كاولي، بس حسبي كاولي يطردك. صارت ويانا هنا بالديوانيه، اشتغلوا جماعتنا بالبلديه وطردوهم، قال لهم ما عندنا شغل، طاحوا عليهم طردوهم ورجعوا الصبح. تقريبا 80 نفر شباب طردوهم. اشتغلت يمك، اكو صديق الك كان يجيني هنا يبيع او يتردد اني هنا، شافني اجى عليك قال لك هذا شدك انت يمه، هذا كاولي اللي يشتغل يمك، كون انت مكانه طردني لا ما طردني. تنسكب من هذا الشيء لا ما تنسكب، كون واقعيا يعني مو قصتها، لا كون غير واحد يعني. ها؟ ما دام انت ماره بيك اذا صحيح. هم على مود لا يرد يرجع للمكان هذا. وغيرهم يخلوه. اي يخلوه. يعني صارت ويا اطفالكم؟ اي صارت. يجدون مو بالديوانيه، يلحقونهم على ذاك المكان، يروح يجيبونهم ويمنعونهم من الديوانيه. شرطه لا، شرطه من الديوانيه، شرطه من الديوانيه. ما مجدي هو بالديوانيه، مجدي بغير مكان. يروحون تطلع مفرزه عليهم وتجيبهم وتجي، وهم كفيل ورد الكفيل ويطلعون. وين اروح؟ وين اروح؟ عندي مكان اروح؟ تشوف روحك اذا تروح احسن لو تبقى هنا احسن؟ ماكو فرق، ماكو فرق. كنت هنا او كنت برا، غير عندي راتب برا، عندي مكان وعندي راتب، اقعد واسكت. بيكار اعطينا مالت الموصل، اعطينا شهادة بيها. قالوا اكو هيك قانون بس بعده ما منفذ، رحنا للنفوذ قالوا بعد عمي هذا ما منفذ. تقدر تحكي لي الكاميرا؟ لا ما اعرف، ما اقدر. حتى لو تدير ظهرك، حتى لو تدير ظهرك. تعذرني ما اقدر. تبي المدرسة؟ لا. ها؟ ما مسجل. ليش عمرك؟ 19. ليش ما مسجل؟ ما سجل، فات الاوان. استوى يلا سجل شهر. ليش فات الاوان؟ هي اصلا اي ماكو كانت، ماكو. ما كانت اكو مدرسة؟ ماكو. ما تحكي لنا؟ لا. ولو 5 دقائق. لا تعذرني.